سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن أشهد أن محمدًا رسول الله. صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمدًا رسول الله. صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن عليا ولي الله. صلوات الله وسلامه عليه. أشهد أن مولانا عليا أمير المؤمنين وأبناءه المعصومين حجج الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على حي على حي على ضرير
الناظرة الرشيدة والغرة الحميدة، واكحل ناظري بنظرة مني